وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة نطت نطة وقعت ضحكت منها القطة. ألف أرنب. باء بطة. أين القطة؟ أين القطة؟ نعم قطة. تاء تاج فوق الرأس فيه الذهب وفيه الماس. فاء ثعلب صاد دجاجة هو ماكر وقت الحاجة. تاء تاج. ثاء ثعلب. أين دجاجة؟ أين دجاجة؟ نعم دجاجة. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال دال راء زاء سين شين صاد ضاد ضاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. هذه حروف الهجاء. ألف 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 هذه حروف الهجاء. جيم جمل في الصحراء مثل سفينة فوق الماء. حاء حج أسمى رغبة فيه طواف حول الكعبة. جيم جمل. حاء حج. أين الكعبة؟ أين الكعبة؟ نعم الكعبة. خاء خبز عند البائع لا يأكله إلا الجائع. دال ديك حسن الصوت قام يؤذن فوق البيت. خاء خبز. دال ديك. أين البائع؟ ذاك البائع. أين البيت؟ هذا البيت. دال ذئب وحش صلب لا يرهبه إلا الكلب. راء رجل عرف الدين فهو صدوق وهو أمين. ذال ذئب. راء رجل. أين الكلب؟ أين الكلب؟ نعم الكلب. زاي زهرة أصفر أحمر هي بعيني أحلى منظر. سين ساعة تحفظ وقتي في مدرستي أو في بيتي. زاي زهرة أصفر أحمر هي بعيني أحلى منظر. سين ساعة تحفظ وقتي في مدرستي أو في بيتي. زاي زهرة. سين ساعة. أين أصفر؟ أين أحمر؟ نعم أزهر. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال دال راء زاء سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. هذه حروف الهجاء. شين شمس صنع قدير فيها الدفء وفيها النور. صاد صائد ألقى الشبكة بعد قليل صاد سمكة. شين شمس. صاد صائد. أين سمكة؟ أين سمكة؟ نعم سمكة. ضاد ضابط يحمي وطني يحفظ أمني يرعى سكني. ضاء طفل أجمل طفل فهو نظيف حسن الشكل. ضاد ضابط. طا طفل. أين طفل؟ أين طفل؟ نعم ها هو طفل. ضاء ظفر نظفناه طال قليلا فقصصناه. عين عين تخشى الله تشهد خيرا فيه رضاه. ضاء ظفر. عين عين. أين مقص؟ أين مقص؟ نعم هات بقصة. غين غار غار حراء فيه أنزل القرآن. فاء فيل ذو أنياب وهو صديق يا أصحاب. غين غاء. فاء فيل. أين حراء؟ أين حراء؟ نعم في مكة. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال دال راء زاء سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. هذه حروف الهجاء. قاف
قمر فيه منازل ومواقيت تهدي السائل. كاف كلب عاش جواري يحرس غنمي يحرس داري. قاف قمر. كاف كلب. أين الغنم؟ أين الغنم؟ نعم الغنم. لام لحم ينمو جسمي يكسو عظمي فيه أسمن. ميم مسجد بيت الله فيه أؤدي كل صلاة. لام لحم. ميم مسجد. أين اللحم؟ أين اللحم؟ نعم اللحم. نون نهر النيل فهو كريم غير بخيل. هاء حرم عالي القمة وبناؤه رمز للهمة. هاء هاتف محمول لا تستخدم وقت الدرس. نون نهر. ها حرم. أين النيل؟ أين النيل؟ نعم في مصر. واو وجه للإنسان فيه نور بالإيمان. ياء يد ترسم زهرة تبدع شكلا تظهر فكرة. واو وجه. يا يد. أين الزهرة؟ أين الزهرة؟ نعم الزهرة. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاء سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين ثاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء هذه حروف الهجاء. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاء سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين ثاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء هذه حروف الهجاء. هذه حروف الهجاء. هذه حروف الهجاء. يا أيها الأولاد، هل فهمتم هذا الدرس؟ فهمتم؟ نعم فهمنا. الحمد لله. حسناً، أحسنتم. هذه حروف الهجاء. ألف باء ألف باء. هذه حروف الهجاء. إلى اللقاء، مع السلامة. شكراً.